والسلام على الدنيا. 2 3. سلامي على الدنيا وما فيها. رزقي ورزق عيالي. خلاص دحام يا زينك بعد جنب. يلا 1 2. جتني ودمعتها تناثر على الخلا وتقول ابويا يمكم صك بابا. جتني ودمعتها تناثر على الخد. يا سلام يا سلام. تقول ابويا يمكم صك بابا. عاد فيها اليوم اخذ ولا رد. السلام. اليوم ابويا يمتنع من جوابه. عاد فيها اليوم اخذ ولا رد. اليوم ابويا يمتنع من جوابه. يا ولد عم ومن خامس الجاي. يا سلام يا سلام. يوم الخميس الجاي بكتب كتابه. يا ولد عم من الخامس الجاي. يوم الخميس الجاي بكتب كتابه. الله الله. لا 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 يا لا لا. حبك يا روح الفنان مشكلي واتعبني قلبك مع الحساد واتعبني. يا ما نصحتك وقلت لك يا انك تحبني. ابعد عن الشر يا عمري وغني. يا دان دان اللي داني داني واويلو. يا دان دان اللي داني داني واويلو. ودان دان اللي داني داني واويلو. ابعد عن الشر يا عمري وغني. ويا الشوق دوي عليه غبار في غيبتك صافي مهموم وانا والهموم كبار. ما تنسى اللي يا كافي. يا شوق جوي عليه غبار في غيبتك صافي مهموم وانا والهموم كبار. ما حد نشد ليه يا كافي. الله الله يا شوق جوي على يا مسهلا مرحبا بك يا هلا. يا هلا يا مسهلا جامع زين وحلا. يا حبيب الله تعالى مرحبا بك يا هلا. يا هلا يا مسهلا مرحبا بك يا هلا. يا هلا يا مسهلا جامع زين وحلا. يا حبيب الله انت ما مثلك بشر يا قمر 15. انت ما مثلك بشر يا قمر 15. زين وحلا. يا حبيب الله يا حبيبك يا بشر. يا الجيش يا اخوان. الجيش. الو الجيش يا اخوان. الجيش يا اخوان. دقيقة يا اخوان، دقيقة اخبط يا اخوان. ما اقدر اجلس الا بك يا ابو سعيد. يا اخوان دقيقة اخبط الجيش. اتمنى من الجميع الصبر. شباب شباب يا اخوان. ايه صفقة. نعم. صوت واحد. الصفقة سوا. 3 2 1 اكشن. سوف ولا الرحلة. يلا يا صاح من باب التعامل بالانصاف ومعامله الانسان لا لا خليلي. كذا طق طق طق. واحدة صح. يا صاح من باب التعامل بالانصاح ومعامله الانسان لا لا خليلي. يا صاح لا تشغل كدنياك يا صاح اقطع بال الوصل بينك وبيني. خل القلوب اصحاح والبال مرتاح مرتاح في الدنيا. واجي. عليك وتجيني لو طاح سهم البرصة ودها الطاح قامت سهم الطيب والطيبين ومثل الفهود الزاقنا نهب وصياح تزين ولا جعلها ما تزيني ما طاح من فم الفهد جاي الراح ما طاح من فم الفهد للحصيني ما طاح من فم الفهد للحصيني. عليكم يا اصحابي الغالين لاهل الظلام محتاج عزه لين يصفي جوي اللي ما صفى بعيد عن بعض السوالف والمشاكل والزحام البال مبطي ما هدى والقلب جرحه ما رفى برض خلا في جوها سجه وراحه وانسجام لحد يلحقني عجب بتقول والشيخ اختفى اخذت جرعه من نسيم الليل قدام المنام قام يتمادى جرحي اللي قلبي يا اللي تترك بين الخناجر والسيوف وتمص دم بين خلق الله يا مصاص الدم ويماسك الوقت مسكن الضعوف اتبعها وبالي وسير عددوني واغنمي يا صاحبي اللي علشانك تحدت الظروف اسمع كلامي زين وافهم وش اقول من فمي فهو انا اللي تترك بين الخناجر والسيوف. لا لا حلوه وزناها. يلا يلا نحن السلام عليكم. صاحبي اللي علشانك تحدت الظروف اسمع كلامي زين وافهم وش اقول من فمي. 3 2 1 اكشن. يا صاحبي اللي علشانك تحدت الظروف اسمع كلامي زين وافهم وش اقول من فمي ما هو انا اللي تترك بين الخناجر والسيوف وتمص دمه بين خلق الله يا مصاص الدمي انا بدوي ماسكا في الوقت مسكن الضعوف اتبعها وبالي واسير عند ذودي واغنمي يا قوم يلي تذبحون الحيل قدر له ضيوف وش رايكم في اللي يعشيني من اوصال الحمي طوفتها لك لاجل خاطر عيني ولا ما تطوف ولا انت ما زاد وزني راح تنسمي. يا اخوان تربية الحين علشان مركزي تبين لي اجري على حالها ولا على حالي والكسر ما هو برجلي علي كلي وانت السبب في الغرام الاول وتالي كلي علشان مركزي تبين لي رجلي على حالها وانا على حالي والكسر ما هو برجلي علي كلي وانت السبب في الغرام الاول وتالي تكفي اللي بالمطبخ وابني شملان للمزيون الله حط نفسنا اما راح الحرب يعينا راح الحب ولا ما تمسيون انا قلبي العب العب قام يهدف لينا وينا ازحف فوق الفراش صار شملان للمزيون الله حط نفسنا من بلاء الحوار بيعينا صباح الهم ولا الله يوفقك يا ماجد نادر، الله يوفقك. يدق في قلبي، تكفى يا ابو نادر. انت اللي ادري شملان للمزيون الاضرع حط نفسي ضرينا من بلاء الحوار بيعينا صباح الهم ولا ما تمامون ادري شملان للمزيون الاضرع حط نفسي ضرينا من بلاء الهوى ربي يعينا صباح الهم ولا ما تمامون قلبي هوى المزيون جرى قام يردف ونينا وين الطب الهوى يا عارفينا اسعب قلب عاشق يا عيال يا عيال يلا ماجد ماجد. لا. تكفى لا. 1 1 1 number 2 2 2 number 3 3 3 number 4 4 4 number 5 5 5 number 6 6 6 number 7 7 7 number 8 8 8 number 9 9 9 number 10 10 10 سليم سليم وش اسوي بمحبوبي سليم الخلاوة ابو فارح سليم سليم وش اسوي بمحبوبي تلقى الخلاوة المفاتيح عبد الله يا وارد الماء اسقني شربت واللي سقاني ما يخاف الله يا وارد الماء اسقني شربت واللي سقاني ما يخاف الله حليمة حليمة خيطي ثوب محبوب حليمة حليمة خيطي ثوب جديد النقوش ولا لبسته يسليني جديد النقوش ولا لبسته يسليني يا كريم يا كريم ما خاب طلاب يا كريم يا كريم الله على بابك يا كريم يا كريم ما خاب طلابك يا كريم يا كريم الله على بابك يا كريم يا كريم ما خاب طلابك يا كريم يا كريم الله على بابك يا كريم يا خاب طلابك يا كريم يا كريم دبروا انفسكم واحدة واحدة واحدة. الليل والسهرة على شاطئ البحر أحب الليل والسهرة على شاطئ البحر هادي على ضوء القمر نجلس وسامر صدق الشادي على ضوء القمر نجلس وسامر صدق الشادي. دحام عنده واحدة طلبية. اي يلا نواف انت حاضرين اكيد. يلا يا عيال يلا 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 الجميع على ما الصلاة يطلب المستمعون. يا عيال يا عيال الحماس. شوق قلبي كبير عشق كثير ما له غير الشوق هواك انا بس سلام دقيقة ما قدرت. عيد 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 ردي. قلبي كبير عشق كثير ما له غير الشوق هواك احلى جناح تنفسه انا شقاه هوا ما اقدر على بعدك دقيقة ما اقدر انا ما اقدر خيالي انتو حقيقة حبنا. راعي يلا 3 2 1 اكشن. ما ادري حارة. تررن تررن تررن. الله الله الزين لولا بلد بتصير ريس بلد الزين لولا بلد بتصير ريس بلد. كل البشر تحسد اللي للبلاد انتمى كل البشر تحسد اللي للبلاد انتمى الزين لولا بلد بتصير ريس بلد الزين لولا بلد بتصير ريس بلد كل البشر تحسد اللي للبلاد انتمى كل البشر تحسد اللي للبلاد انتمى ولا انت ريس بقلبي يا حبيبي وكان ولا انت ريس بقلبي يا حبيبي لك وسط قلبي قصور طالعة وحمى لك وسط قلبي قصور عاليات وحمى ما تقتحمها طرايع جيش طارق زياد ما تقتحمها طرايع جيش طارق زياد لو سلوا سيوفهم من فوق كل دهمة لو سلوا سيوفهم من فوق. كله عجل بوصلك ترى كثرة جروح الفؤاد، عجل بوصلك ترى كثرة جروح الفؤاد، عجل بوصلك ترى كثرة جروح الفؤاد، عجل بوصلك ترى كثرة جروح الفؤاد. سيف الهجر سايل بقلبي سيول الدماء، سايل بقلبي سيول الدماء. الله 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 الله. ألا يا حمد وش حيلة اللي فقد مغلي، ألا يا حمد وش حيلة اللي فقد مغلي. على طاري الذكرى هجوسي تسرري، على طاري الذكرى هجوسي تسرري. أنا دلهتي في شوبته دون كيف وليه. دقيقة دقيقة، لازم ننتظم سوا ونصفق سوا ونشبك سوا. نبي ايش رايك نلحن ماني مجازيك؟ تعال ابو سعيد، ابو سعيد يلا الله الله جد جد محمد نحفظها يا ابن الاوادم ترى مليت المح لك، انا اعزك واعزك ما شقت رابك. يا ابن الاوادم ترى مليت المح لك، انا احبك واعزك واعشق ترابك. وفي عز ما كنت اهوجس فيك وافتح لك ابواب قلبي، خذتني رجلي لبابك. جيتك وانا ما اذكر اني كنت رايح لك، بس اذكر اني كذا لا طول غيابك. يلا يلا دقيقة، ناظروا نواف ورا هالقمر. أنت صادق؟ القمر وغني نواف، نبي نعيش اللحظة. يلا. إيه هذاك. وفي عز ما كنت أهاجس فيك وافتح لك أبواب قلبي، خذتني رجلي لبابك. جيتك وانا ما اذكر اني كنت رايح لك، بس اذكر اني كذا لا طول غيابك. يا ما ترددت ما ادري كيف بشرح لك، اجيك وارجع بيك وتقول وش جابك. ويا ابن الاوادم ترى مليت المح لك، انا اعزك واحبك واعشق ترابك. يا ابن الاوادم ترى مليت المح لك، انا اعزك واحبك واعشق ترابك. انا اعزك واحبك واعشق ترابك. اطلع برا، اطلع برا. صوته حلو ليه؟ يا طردني يوسف اغني. يا ابن الاوادم انا مليت. اطردوه يا خوش اللي الا يا حمد. طيب نخلي نسوي ماني مجازيك، نسوي ماني مجازيك، نسوي ماني مجازيك كسرات. تعرف اللي يقول يا حمد يبيك خذها لو انعدت فوق النخل، فوق يابا فوق النخل، فوق ما ادري لما خدك يابا ما ادري قومه فوق، والله ما رجال باليني بالوان فوق النخل، فوق يابا فوق النخل، فوق ما ادري لما خدك يابا ما ادري القمر فوق، والله ما رجال باليني بالوان. يا رجال بقول كلمة لاني وعدت عايز بها. وشي كلمة ورب الكعبة يا رجال، هذا العاد يدق حول. جبعتهم كلهم. وشي طيب وشي. يقول هذه العايذ بن فارع عني ما عدا مراس ولا قصور في اخويانا كلهم جعلهم يسلمون. عايذ بن فارع غالي واخويانا كلهم غالين، ولكن به قصيدة وعدتها اني اكررها كل يوم. وشي اسمع. ندخل في الموضوع. على خشمي. يقول يمنا بلا يسرى تراها ضعيفة. ورجل بلا اخ ترى على الغبل صباط. ودوس يا عيال، دوس. فيها. رجل بلا اخ. يلا يلا عطنا وش يا دحام، وش يا صاحبي، وش يلا اعطونا اغنية جديدة. ابي ماني مجازيك كسرات. ما اعرف. انا بجازيك. لا دقيقة لحنا يروح. دقيقة لحنا يروح. اذا راح بتجيبه ايش كون؟ بيجي بيجي يمكن راح يشتري من البقالة ويجي. والله بيجي. دق عليه. بالله دقيقة. لا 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 ما كان كذا. دقيقة. اصبر يا رجال. استقل دق تكفى. حط ذي على ذي، حط ذي. ماني مجازيك في صدق وهجرانك، ودعت قلبك تلقى واحد ثاني، اتعبت الاعيان والاقدام من شانك، يا ولد يا ولد. ولا شيء سويته على شاني. الكواليس باقي العشر دقائق الكواليس. تعالوا كلكم طبوا الليلة الطربيه مولعه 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 مولعه. خلف الكواليس، خلف الكواليس بتجي الحين. يلا تعال. ماني مجازيك في صدق وهجرانك، ودعتك الله وتلقى واحد ثاني، اتعبت الاعيان. نواف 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 وين نواف؟ على كثر السنين سرعة. يا ولد تبون شيء من دحام؟ تبون شيء من دحام؟ طلبات الجمهور يلا. حافظ يا جماعة. دقيقة دقيقة دحام دحام الربع الربع. شباب شباب يا محمد محمد دقيقة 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 دقيقة. أنا الحين فاتح بث بجاكو حلو؟ دقيقة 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 اسمعوني. قبل اقفل البث شوف باخذ طلبات الجمهور الحين، اللي يبونه من دحام، اللي يبونه من محمد، اللي يبونه من حسن، اللي يبونه منكم كلكم. دقيقة اسمع اسمع. الحين فاتح بث بجاكو تمام؟ ينتي حتى لو ينتهي البث ابى اصوركم تحت الكواليس. شفتوا؟ والمخططات خلاص رجع جوال. المخططات دقيقة خليني اتكلم. خليني اتكلم خليني اتكلم. بينتهي البث وبصوركم وكلكم تعالوا ها بتشوفون كل شيء، اي شيء تبونه بنفذه. لو تقولوا لي امسك خشم محمد حاتم اليوم انا فيش كلام. انا فيش ابو سمرة معي الليلة. تو اسمه ابو سمرة مع ماجد الليلة. عندي ميزة. طيب. عندي ميزة والله. يلا اعطوني من اللي تبون يغني سرعة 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 سرعة. 10 دقائق. يلا يا عيال يلا يا عيال يلا يا اعطونا اغنية جديدة يا حسن. يبون دقيقة يبون بسرعة سرعة. حسن وبندر. وش يبون اغنية اغنية؟ سحب البيان حسن وبندر بسرعة معكم 8 دقائق. سحب البيان بسرعة. ما نبي حتى انا احفظها. ايه طيب تعال تعال عندي. يلا ايش يبغون؟ اسلم. كل دار الا رجعت وانا ثانوي، عزتي للي سوتي عزتي له، زادت الحمى ورحنا للمداوي، والمداوي زود الحمى ليلة، يا جميلة قام يطوي الحال طاوي، والله ان كبدي على شوفش باليله، والله ان كبدي والله ان قلبي على. ايه بس 7 دقائق. اسمع اسمع. يلا حسن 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 حسن. دقيقة دقيقة. الله يلا يلا نواف. لا لا عطني صحة جمرة. لا لا طلع عطني صحة جمرة يا نواف يلا. محمد طيب صورهم يا غبي صورهم. يلا محمد شلون يغني؟ يلا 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 روح روح. والله بث. نواف نواف يعني تعرفين يلا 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 وصحيت جمرة وذاب الشمع والسكر، وشلون ما اتذكرك وتمر في بالي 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 بالي، يا كثر حبك بقلبي والغرام اكثر، وتخيل ايش كثر احبك وانت غير بالي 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 بالي، وصحيت جمرة وذاب الشمع والسكر، وشلون ما تذكرك وتمر في علي. كل الشوارع تمرك يا الحرير الحر، قتل قلبي على لامك من تالي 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 تالي. وصحت جمرة وذاب الشمع والسكر، وشلون ما اتذكرك وتمر في بالي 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 يهود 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 وبالي بالي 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 بالي. يلا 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 ها جماعة يقول خبروا عني عن وصلها حيت، على وصلها حيت وانت فارقنا بفام. ذي حزينة يا اخوان، خلها عيش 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 حزين. خبروهني على وصلها حيت وانت فارقنا ترى مهتزنا. لا لا حماس يا عيال، حماس. بتشهد والقمر شاهد، وانا وانت بستر الليل عاهد، وانت بتعاهد عشقت الليل ونجومه بتشهد والقمر شاهد، وانا وانت بستر الليل عاهد، وانت بتعاهد. وقول له يا ليل انا اشتقنا، وقول له يا ليل انا اشتقنا، عشقت الليل علشانه، عشقت الليل ونجومه بتشهد والقمر شاهد، وانا وانت بستر الليل عاهد، وانت بتعاهد. وقول يا ليل انا اشتقنا، وقول يا ليل انا اشتقنا، عشقت الليل علشانه. اللي طلب هنا يقول اشوفك كل يوم واروح، كل يوم واروح، وكل لحظة ترد الروح، اعيش فيها عشان بكره، عشان الليلة اللي كل جروح. صحيح النظرة ما تكفي من الآلام، ما تكفي، صحيح النظرة ما تكفي من الآلام، ما تشفي، ولكن عذرنا الحاضر نراعي الوقت والخاطر، ولكن عذرنا الحاضر نراعي الوقت والخاطر، وما دام النظر مسموح أشوفك كل يوم وأروح، وفي النظرة ترد الروح، وما دام النظر مسموح أشوفك كل يوم وأروح، وفي النظرة ترد الروح. من قبل لا تصبح ملك، وانت الذي تامر وشعبك قدها، يقدر دارك والوطن كلها لك، وافعالك تحير شعوبك تعدها. انت ملك من قبل لا تصبح ملك، وانت الذي تامر وشعبك قدها، الدار دارك والوطن كلها لك، وافعالك تحير شعوبك تعدها. يا سيدي من اخرك لين اولك، نرفع قصايدنا حياة ونردها. يا سيدي من اخرك لين اولك، نرفع قصايدنا حياة ونردها. يا ابو فهد شفت الغلا كله لك، يا كسب قلوب الشعب وودها. يمنع ايام لوحت مثل الفلك، من هبته توجع يوم مدها. سكتة محبة لك عساها توصلك، من واحد كل القصايد عدها. وانت ملك من قبل لا تصبح ملك، وانت الذي تامر وشعبك قدها، وانت دارك والوطن كلها لك، واجعلك. تحير شعوب. تحية يا عيال تحية. دقيقة خلينا نسمع بس ذي. طلب هو ترى انا فوق 1500 يبغون طلب من دحام، شيل الدحام مع غازي. زد رصيدك جاي عيد الذكريات، مرحبا واليوم زاد الشوق فينا، تاج عز ومجد وفخر وامنيات، ما ابتدينا ما انتهينا ما انتهينا، ما ابتدينا ما انتهينا ما انتهينا. تراحيب السيف وهو الشعب تدري بس مكالمة بسيطة. ايوه ثبت لكم ثبت. جمهور عظيم. اي لازم امي هنا وهنا. ابشروا بس ترى بنكمل، اذا خلص البث بنكمل. تعالوا تعالوا جاكو. هذا اللي سواه صح، هذا اللي حاصل. حسن اللي قلت تصدقون اني نسيتها، بس اقسم بالله اني نسيت. حسن بكره غنى الرجال الله، اغنيها لكم. عندك شيء تتكلم؟ الله يسعدكم يا رب، وتراني احبكم. اول شيء دقيقة بختم قبل ينتهي البث، قبل ينتهي البث. شكرا لكم. دقيقة. استخدمت الميزة هذه وانتهت الميزة، وبكره برجع حاتم الشيخ المتسابق خلاص. شكرا لكم وشكرا دقيقة وشكرا لوجدان على هذه الميزة، وباذن الله ان الميزة ان شاء الله كانت جميلة لكم، وطلعت الشباب المتسابقين اخويا المتسابقين بشيء جميل، وباذن الله كذاب ما طلع شيء جميل. كذاب كذاب. دقيقة اصبروا، انتوا اصبروا شوي، انتوا اصبروا شوي، بكلم الجمهور دقيقة. شكرا لكم، وباذن الله باذن الله باذن الله خلاص. الايام الجاية وعدنا ان شاء الله بالمراكز، وشكرا. اسولف انا جالس اسمع والله نجيب خلقم خصم لا ناظر خصم. لا اله الا الله، وفي امان الله. زد رصيدك.